لو كان جا قلبك كيما قلبي تبغيني كيما نبغيك، ملي راكي مني تهربي روحي الله يسمح عليك. الو الو. لتشغيل الرنة اضغط على الزر 1. لإعادة الاستماع اضغط على الزر 2. لإنهاء المكالمة اضغط على الزر. يا بسم الله، سير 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 سير. hop ماما زوجيني. زعما شوف الفيديو وحدي، اروح تفرج ولدي، هيا صعفتكم. اسمع انت يا راس البغل، راني تفكرت عفسه. دوكا انت راك تقرا في la fac، بصح كي كنت تقرا سنة ثالثة ابتدائي في الفصل الثاني ديت 4، وانا تما ما ضربتكش ياك، زقيت عليك برك بصح ما ضربتكش. وفي 2003 كي كان في عمرك 9 سنين تبليت وليد اسماعيل، تما تاني ما ضربتكش زقيت عليك، هذا ما كان. ورمضان اللي عنده 6 سنين من اللي جاز بعدتك قلت لك روح شري قرعه حموض بيضة، انت جبتها كحلة، تما تاني ما ضربتكش. بقاو 2 سوايع على الاذان، هذيك هي نجوز بك الوقت. اروح تو نهضر معاك، اروح تو. bye bye ميمي، بعد نتلاقاو. اي bye bye لميا، bye bye. ولد عمي خنزه جرثومة فيها، ولد عمي خنزه يا نكرهها في الدم، نكرهها يا ربي بعدني منها، نكرهها ولد عمي. ام بعد الرخيص نموت عليك صاحبي، تا vrai ما تسواش كاع شكل. عبدك جراثيم صاحبي، تا vrai خان صاحبي، و vrai ماشي مربينك نيشان، نقولها لك direct صاحبي، نموت عليك. عبدك صاحبي les hommes، هذا les hommes، الله لا les hommes، افضل راجل في العالم، vrai راجل. ايه عمي، انا امك كيف عمك؟ اني بن كاجي. تكاجي؟ كيفاه تكاجي؟ bavette هذيك اللي كنت نعوم بها لو العام اللي فات، شريناهم فريجيدار. هاك هاك كول. صحيتي. وانا ديك الكاس تاع الماء ندير بيه؟ عاودي تسحر غدوه تصبح صايم، غدوه رمضان تاع مالك. اني بين نروح لدارنا. داركم ما في داركم كيفاه دارنا؟ دا ماله؟ خاصني دجاجه رافدا كلاش. زهير شاك تهدر، ما فهمت لك والو. دجاجه رافدا كلاش، مالك نتايا؟ شنو نطبل به هذا ولا شنو ندير؟ يا ودي كول غدوه تصبح صايم، كول. شبعت. انت انسان مقلق، اليوم النهار الاول تاع رمضان وكاع نعرفوا واحد مقلق، و est-ce que انت ثاني مقلق؟ دوك تبان. الا قلبت déjà البلاصة اللي راك مجمع فيها كي ما تلقاش التليفون في جيبك، عندك un point. لكن تكون مليح في البوس وتجي مرا كبيرة تقول لك خليني نجمع ولدي، و imaginez روحك تضرب فيها في راسك، عندك un point. لكن كي يعيطوا لك في التليفون تنسف، واذا تقول على راه يعيط لي، هاي يرسل لي message حوج، عندك un point زيادة. تكون تقيم في la télé بلا télécommande وما تخدمش وتضربها كيما هاك، عندك un point. تقلقت؟ 2 points. كي واحد ينوض يمسح الطابلو ويراطي طرف صغير من الكلمات اللي فيهم من قط، ايوا تبقى كيما هكاك في الطابلو، عندك un point. الا كان كملت هذا الفيديو بلا ما تضحك، un point. نقول لي score تاعك في les commentaires شحال جبت على 10، واذا تعرف واحد مقلق ارسل له هذه la vidéo نشوفوا score تاعه هو ثاني. صحة فطوركم. ميا على بالكم باللي الجزائري كي يخرج مع مرته يحوسوا قي شوية، والاخرى تروح كامل في سقمي خمارة، بلعي فمك، حركي روحك، شوفي قدامك العماه، هيا خلاص عيتيني والله، خلي رجعنا للدار، وزيدوا من عندكم نتوما. Ha ha ha.